ليش تقفل علي التعاون مع ليبيا، التعاون الحر؟ ليه تقفل؟ من أقفل؟ يا ودي لحظة شوي، التعاون مع ليبيا. لماذا السيد قيس سعيد لا يقوم بزيارة للمغرب؟ للمغرب؟ أي لأنه حليف للجزائر ولا يريد أن يغضبها. تو تجاوب فيه، أنا هذا نعرف مثلا. مشاهدينا الكرام، حياكم الله. المغرب أقدم مملكة عربية في التاريخ الحديث، والمغرب بالملكية حافظ على بناء الدولة والاستمرارية ديالها، حافظ على مكتسبات الأجيال، عكس الجمهوريات العربية اللي كل نظام كيلغي بالغاه، كل نظام كيجي كيمسح النظام اللي قبله. فيديو هذه الحلقة الإعلامي التونسي صافي سعيد اللي هاجم فيه الجزائر وقال بلي هي سبب المشاكل اللي كتوقع في المغرب العربي، وهي دولة غير ديمقراطية ومبغاش الجيران ديالها يكونوا دول ديمقراطية. وأضاف كذلك أن هي سبب توتر العلاقة بين المغرب وتونس، دير العصفر ويدل تقدم الدول المغرب العربي، وهي دولة فاشلة وباغا كلشي يكون فاشل. ما نطولش عليكم، ما تبخلوش علينا بتعليقكم، ديروا جيم، فعلوا خاصية الجرس باش يوصلكم جديد. فرجة ممتعة. ليش تقفل علي التعاون مع ليبيا، التعاون الحر؟ ليه تقفل؟ من أقفل؟ يا ودي لحظة شوي، من يقفل على تونس التعاون؟ طبعا ثم زعل وثم غضب وثم منع وثم استباق وثم كذا وثم اعتراض وثم نقاش داخلي ما يصلناش وما نعرفوش وما نسمعوش به، وثم أيضا شو أنت هاو نسألك من يمنع تونس التعاون مع ليبيا؟ لماذا السيد قيس سعيد لا يقوم بزيارة للمغرب؟ أي لأنه حليف للجزائر ولا يريد أن يغضبها. تو تجاوب فيه، أنا هذا نعرف مثلا. إما ولكن أنا يا أخويا أنا حليفك الجزائر، لا تشرط علي أننا ما نعملش علاقات جيدة مع المغرب أو مع ليبيا أو حتى مع موريتانيا. هذا قصدي. أنت تجي تقول لي حليفي، أنا عندي مشكلة متاع هجرة، تعال نقش معايا الهجرة في أوروبا. أنت عندك وزن مادي وسكاني ديموغرافي وجغرافي، وانت المحور الاساسي، وانت تتكلم باسم المغرب العربي، وهذه مسألة الهجرة هي مسألة دولية، احنا لسنا الا اقليم منها في العالم، راهي موجودة في جهة اليابان وموجودة في جهة المكسيك وموجودة في كل العالم. الهجرة يمكن الشفر الضفير الاول في العالم. أنا نحاول في أوروبا لوحدي، أنت إيطاليا تتعامل مع عقود الغاز، وأنا إيطاليا تطلب لي في المساعدات مشان نشتري بها أسلحة من عندها. من الذي إذا هذا مشكل الهجرة، مشكل الهجرة لازم نناقشوه مع بعض. مغرب عربي الهجرة تم. اسمعني يا سيدي، لأن كلها باش تنعكس علينا احنا، لأن احنا الحلقة ضعيفة. الهجرة موجودة من طبرق حتى لطنجة. نعم. بل أكثر حتى الموريتانيا وتمشي لجزر الكناري. نعم. وجزر الكناري تابع لإسبانيا ويدخل لإسبانيا. فالهجرة هذه موجودة، هذه مشكلة دولية، مشكلة إقليمية. نعم. مشكلة مغرب عربي. نعم. ومع أوروبا لازم يتحاوروا الاثنين مع بعضهم، بصير في توازنات. هذا جيد، لكن نحب نرجع لملاحظة مهمة التقطتها في كلامك أستاذ صافي. نحب نطرح سؤال، إذا ماذا تريد الجزائر من قيس سعيد حسب رأيك؟ هذه العلاقة، أنت من الناس اللي تقول لا علاقة أنا خاسرين فيه الجزائريين، ما همش خلينا وحدنا في قصة ملف الهجرة، في قصة الوضع الاقتصادي. إذا ما الذي تفعله الجزائر بقيس سعيد الآن حسب رأيك؟ ماذا تريد منه؟ ماذا أخذت؟ ماذا أعطت؟ خلينا نسمع الإجابة هذه أستاذ صافي، خاصة وأن نطرحها حتى في الموضوع السياسي الداخلي. سمعنا تصريحات لقيادات في جبهة خلاص كما أحمد نجيب الشامي تدعو قصر المرادية بألا يتدخل في الشأن الداخلي التونسي، إيقاف راشد الغنوشي، هل رفع غطاء ضمانات جزائرية قيل أنها قدمت حتى يبقى راشد الغنوشي خارج إطار المساءلة وخارج أسوار السجن. هل حكاية ما الذي تريد ايش قاعدة تعمل الجزائر في تونس؟ خلينا نسمع إجابتك بعد الشهر. 49 دقيقة ما زلنا في الحوار مع الأستاذ الصافي سعيد الصافي. تونس الجزائر الرئيس قيس سعيد. شوف خلينا نتجاوزوا قضية الجزائر. الجزائر تبحث عن النفوذ كأي دولة. نعم. عندها أوراق. نعم. ربما ما كانش مهتمة كثير بالأفريقيا، بدأت تهتم. نعم. تحت ضغط أو تحت في مواجهة التنافس المغربي.
وبما أن عنده مشكلة مع المغرب اللي هي مشكلة الصحراء، واللي هي مشكلة صار عمرها 50 عام وحتى أكثر، نعم. ولم تجد أي حل وما عندهاش أفق حل. وهذه مشكلة الصحراء لن تكون إلا هي لالزيس ولوران، أو تبقى لالزيس ولوران اللي هي بنت الاتحاد الأوروبي. نعم. اللي انطلقت عليها برشا حروب. نعم. في النهاية أصبحت قاعدة للمصالحة وللصلح وللبناء المشترك. نعم. ولا تبقى كما كشمير مجال مثلث مؤبد للنزاع. مؤبد ما بين الهند وباكستان. باكستان. فاحنا هذه المشكلة لازم أولا نفكر فيها، كي نفكر فيها لازم نفكر فيها بعقل، نعم. مش بروح تنافسية وبروح شوف قلت لك في البداية أنا بديت نكتب في الكتاب كملته كل تاريخ المغرب العربي من العهد الموحدي، من سقوط الدولة الموحدية في 1230، من 1230 حتى 1830 نعم. وقت اللي جت فرنسا. هو صراع بين هذه الدول، صراع بين غرناطة والمغرب، ما بين المغرب وتلمسان، ما بين تلمسان وتونس الحفصيين. كان فيه الحفصيين المارينيين نعم. الزيانيين في الجزائر عاصمتها تلمسان، وكان فيه من الغرناطيين أيضا بنو الأحمر. نعم. آخر مملكة في غرناطة كانت حتى هي دولة تعتبر دولة من المغرب العربي. نعم. وكانت طرابلس، تونس كانت حدودها في الدولة الحفصية، طرابلس حتى الجزائر العاصمة، لأن الجزائر العاصمة أنشأها الأتراك، بعدين تقلصت نحو قسنطينة، بعدين تقلصت نحو عنابة، بعدين تقلصت إلى هذه الحدود وكذا. إذن الجزائر قامت على خريطة كبيرة لازم هي تشبعها سلطة وتشبعها نفوذ، ولازم تكون حاضرة فيها، لأن الجزائر في عندها هشاش. أولا حدودها البرية كبير، حدودها البحرية صغير، ثانيا سكانها كلهم في الساحل، ثالثا مياهها، زراعاتها، بترولها، ثرواتها، فوسفاتها، حديدها، كله في الجنوب ومسافات كبيرة، وهذا يتطلب زراعة. ثانيا احنا تحتنا الساحل الافريقي، دول الساحل دول تمتد من المحيط الأطلسي نعم. إلى البحر الأحمر. اليوم السودان احنا اللي نفكروها أنه هو بعيد علينا، لكن هو من اللعبة الإقليمية. السودان قريب لنا، السودان هو بحذا ليبيا، هو هذه دارفور هي ورا ليبيا بشوي، يعني احنا بيننا وبين السودان 1500 كيلو كي نجو بالطريق الجنوب. إذن احنا ماناش واعيين بالمخاطر، وماناش واعيين بالتركيبة هذه الإقليمية، وماناش عارفين وماناش دارسين ماذا تريد الجزائر، شو استراتيجية الجزائر. أنا هذا السؤال. اي شو استراتيجية. وإذا تونس ماذا تمثل لها؟ نعم. ماذا تمثل تونس؟ هل تمثل تونس مجرد بوابة؟ هل هي ساحل بمعنى أنه الجزائر، لأن تونس هي ساحل تقوس. نعم. كان يسمى في الاستراتيجيات القديمة بأن الحفرة الذهبية، الفوسي أو الملكية، فوسي نعم. رويال. كان هذه على فكرة جابس وجربة كانوا يسموها فوسي رويال في من عهد الرومان، كان يسميها سيبيون، وكانوا يسموها سرت الصغرى، لأن السرت الكبرى هي السرت الموجودة في ليبيا، هذيك لو فوسي نعم. رويال، الحفرة الملكية أو الخندق الملكي. نعم. إذن احنا ماذا نمثل الجزائر؟ هل احنا مجرد ساحل؟ هل احنا مجرد بوابة للتهوئة؟ هل احنا منطقة نفوذ؟ هل احنا شريك؟ هل احنا دولة مركزية؟ احنا دولة مركزية تاريخيا، تماش في العالم العربي غير دولتين ومعهم واحدة اثنين اخرين، هي مصر وتونس. هذول الدولات المركزيات، وهذول مش كنقولوا فيه مش تعصب وتعرفني انا مانيش شوفيني، لكن هذول هم الدولتين اللي قدم. الدولة الفرعونية والدولة القرطاجية عاشوا في نفس العصور، فهمت؟ وهذول هم الدول اللي تشكلت شخصياتهم. ثم دولة المغرب قديمة، عمرها 8 قرون 9 قرون. ثم دولة عمان أيضا قديمة، كي نقولوا عمان قديمة أقدم من السعودية عمان. نعم. ما ثم التشكيلات الأساسية، ثم التشكيلات المصطنعة. فهمني راني ما نحبش نباشر
في بالي ثم في بالي تشكيلة سورتو مصطلح. واني مانيش مش نعرف فيك، باش نقول لك شكون تشكيله المصطلح. انا مش نعرف فيك، نعرف انا مراهن على إذن ذكاء. احنا ماذا تريد من الجزائر؟ أي. بالمقابل نحن ماذا نريد من الجزائر؟ ماذا نريد من المغرب العربي؟ ماذا نريد من تونس أن تكون؟ هذا علاش نقول لك أنا تونس راهي دولة مركزية، دولة تكوينتها تكوين عميق رغم كل ما يقال على التوانسة. نعم. فهمت؟ في استراتيجيتنا وفي موقعنا وفي تاريخنا، تاريخ الدولة، تاريخ السلطة، تاريخ اللغة. نعم. احنا كي نجو نقولوا أن العربية اللغة الأساسية، من فرض اللغة العربية الأساسية في المغرب العربي؟ نعم. من فرض؟ سواء عن طريق الجوامع ولا عن طريق الكتاتيب ولا عن طريق المدارس أو عن واضح. طريق الدولة، من فرض؟ هذا كله يدخل في التكوين والتشكيلة الأساسية. واضح. إيه؟ مازال لي شويه وقت الله غالب. أنا استغرقنا في خلت بيك الجيو لما استراتيجي. حبيت. لا المهم على الاقل يا اخي يزينا من اما الله غالب لن اعفيك من اسئله السياسه اليوميه. صافي سعيد صافي سعيد مازال يعتبر نفسه مع جبهة خلاص هو صديق ليها، منتمي ليها، يحضر في أنشطتها. علاقتك بالجبهة الخلاص كتشكيلة. اسمعني، صافي سعيد في قصة الديمقراطية يعتبر نفسه الآن معارض، يقدم نفسه للساحة معارض للرئيس قيس سعيد، لتوجه قيس سعيد. يعتبر نفسه يدعو لانتخابات رئاسية في 2024 واحترام الرزنامة. يعتبر نفسه منافس رئاسي. ثلاثة هذوما. تعتبر نفسك ستنافس قيس سعيد في انتخابات رئاسية قادمة؟ اسمعني أنا رجل عقلاني. نعم. وصرت نفهم شوية البلاد والتركيبة وكذا. أولا انتخابات ديمقراطية مقبلة مشكوك فيها. ديمقراطية انتخابات ممكن تكون طبعا. الناس اللي مازال ما مشتركينش معنا في القناة كنتمنى تشتركوا معنا وتفعلوا الزر ديال الجرس باش يوصلكم الجديد، وما تنساوش تشجعونا بلايك.